ايوه تخيلي تخيلي ان دي بذره. دي صخره. انا عارفه انها صخره، بس خلينا نتخيل لحظه انها بذره. ما معايا احنا هنستعمل خيالنا. ده دلوقتي شايف شجرتنا دي اللي عملت الشجره الضخمه دي موجود جوه البذره الصغيره الفتفوته دي. مش محتاجه غير شويه وقت وكمان شويه شمس ومطر وبالا الصخرة دي هتبقى شجرة من بذرة شجرة. فتحي مخك معايا ماشي؟ طيب لا جاي تحس انك مالكيش فايدة دلوقتي، ده بس عشان انت لسه ما شجرة، لازم تدي لنفسك شوية وقت، انت لسه بذرة. بس دي صخرة. انا عارف انها صخرة. تفتكري مش هعرف صخرة لما اشوفها؟ انا قضيت نص عمري بين الصخور. انت غريب بس انا بحبك.